صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع ملاح بصحة جيدة يا رب. Alors ونتيت la vidéo تاجدت، ان شاء الله كنت عجبتها لي ديال خاطر نكم تتسفيدي مثل تسيسي لو كان شوية. ايوا خاونتي كعك الغرب اديفاغ اش كي اديفاغ خفيفة الزيدان. الله الله قيمتي كي ما تكارت تروحوا مثلا البعيدة ونتي تخمم مقادير مضبوطة ونعطيه لكم تاني بالكاس. شوفوا كيفاش يجي حبيبتي، يجي خفيف ويجي بنين ما شاء الله، والريحه ما نحكي لكمش. نديروا له واحد الحاجة هكذاك تعطي لها بنه وتعطي لها، شوفوا تعطي لها واحد ال goût روعه روعه. شوفوا حبيبتي اللي عشاق البريوش ولا اللي عشاق هاد الكعك يدخلوا انتو ليكا، هذا معروف هكذايا في الجهة تاع الغرب وكامل. ان شاء الله يدخلوا لي ويعلقوا لي ويقولوا لي est-ce que يديروا هكايا كيما انا ولا لا. لا انا اليوم درته لكم بلا البيض. بسم الله نبداو على بركة الله. عندي كيله تاع الزيت، وكيله تاع السكر، كيله تاع الماء، وكيله تاع الحليب. دفيتها شوية، ما تدفيوهش حبيباتي بزاف، هاد الايامات هاو سخون الحال شوية تم يخمر لكم. نضيفوا مغرفه كبيرة تاع la levure تاع الخميره تاع الخبز، ونحركو هكايا مليح مليح حتى تحسوا هذاك السكر داب لكم. ني غاونتي تخدم مع الكاس نسكر، الكاس نكفاي، الكاس بوامان، الكاس نكفاي حس حماغ شوية يقدر الكاس نسكر. الريغاس ديما غرفة الخميره بغروم حركة مليح مليح ما يفسينا تسكرني. يعني مثيدي les commentaires مك تسعد مثل العيد ان شاء الله تسعد الصحة لهنا قد الحباب النكمات كتواشولين النكمات يقد la famille النكمات. ان شاء الله تينك عيدنا راسكوسة عيد قبل ان شاء الله تكون غير الصحة حبيباتي. شوفوا هنايا ضفت حبه حلاوة زريعه البسباس، درتهم في بريسه هذيك تاع درتهم في رحيوه هذيك تاع القهوة، رحيتهم مليح مليح هكايا حتى ولاو لي مشغل غبرة، وضفت حوالي مغرفه هذيك الكبيرة. دوك نضيفوا فرينه بشوية بشوية مع قرصة ملح، بالكم تنساوها حبيباتي، والملح ما تكتروش كما تعرفوا les brioches ما يحبوش بزاف الملح. نديروا على هذيك راس مغرفه تاع قهوة كحلة تاع la levure chimique والملح. شوفوا نديرها لكم هكايا في الكف تاع اليد باش تشوفوا اشحال. نزيدو نخلطو مليح مليح حبيباتي، ونضيفو في الفرينة بشوية بشوية حتى تحصلوا على عجينه تجي تتلاصق شوية في اليد، لازم تخلوها طرية. شوفوا حبيباتي الملح قرصة برك، كما تعرفوا les brioches ما يحبوش بزاف الملح. كيف مثيتي les commentaires نهار تروح ماث مك تسعد مثل عيد نوك نويديو سنة الغروب ماث بورتو. هاد العام والله غير بزاف اللي ما ذبحوش حبيباتي، الله المستعان، غلاوهم حتى نحاول الفرحة تاع دراري. يولي العيد كيما الحج لمن استطاع اليه سبيلا. ان شاء الله ربي يجيب ساعة الخير العقوبة العام الجاي ان شاء الله يكونوا رخاصو تشرو كاع تفرحوا وليداتكم ان شاء الله. شوفوا حبيباتي انا جوزتو ما شاء الله حبيباتي، malgré ما ذبحناش بصح كاين فرحه، كاين فرحات في الدار، كاين بنتي ستنات وكاين اللي عزاز علينا جاو طلعوا علينا ما شاء الله. جوزناه والله غير روعه روعه مع البرودة والمكاين، والله غير جاز ما شاء الله روعه. شوفوا حبيباتي العقوبة كاع لبنياتكم ان شاء الله. شوفوا العجينة اللي تتحصلوا عليها لازم تجي تتلاصق هكايا شوية في اليد وغطيوها. شوفوا انا خليتها حتى خمرت لي تضاعف الحجم تاعها. شوفوا دوك ديكازيتها نحيت لها هذاك الخمور، نديرها هكايا des boulettes، نديروهم شوية كبار على هذوك تاع المسمن. شوفوا حبيباتي رحت طليت على يما، هاي مريضه شوية، دعوا لها كامل حبيباتي بالشفاء ان شاء الله، يطول كاع في عمر تاع يماكم، واللي ماتوا الله يرحمهم ان شاء الله، ان شاء الله يكونوا في اهل تاع الجنة، هما السابقون وحنا اللاحقون. شوفوا حبيباتي كرسوهم كاع يتيك هكايا وخلوهم يرتاحوا حوالي 2 دقائق 3 دقائق وتولوا لعندهم. هاد الوصفة ساهله مهله والله غير مولفه نديرها في وقوف عرفه كي كنا كاع صايمين. ان شاء الله صيامنا يكون في الجنة حبيباتي وصيامكم. ومن بعد ما كفانيش الوقت كامل خلاص جا في خاطري قلت والله غير نديره لهم اليوم يستقاواو به. des fois هكا في وقوف عرفه ما نديروش الشربه، نديرو هدايا يشربوا به قهوة. شوفوا. ديروا. ديروا حربوش وديروا هادوك هكايا بالموز، تخرج لكم هكايا كعكه بسم الله ما شاء الله، تجي تحفة. وهادوك السنيوات دردروا عليهم شوية فرينه، ولا اللي عندها papier cuisson دير لهم papier cuisson. كما تعرفوا دائما نقول لكم بلي الكعك ولا les brioches ولا لازم ال four يكون على درجه، شعلوا لها حتى 220 240 درجه حبيباتي، وديروهم في الفوقاني كامل. كي تشوفوهم طابو والله الله شعلوا لهم من الفوق حوالي دقيقة خلاص ويكونوا واجدين. يعني وصفه سهلة مهله، مقادير موجودة في كل كوزينه ان شاء الله، وتفرحوا بهم وليداتكم هكايا. حنا في القبيل صح ما نديروش هاد الكعك، نديرو les brioches ونديرو، بصح هذا ماشي مولفين نديروه، بصح كي ديروه تولوا تعتمدوه parce que يجي بنين، يجي هايل، تقدري تاكلي به même الشوربة. عندي حبه بيض complet دوكا هنايا درت لها شوية قهوة هكايا، دوك ندير la dorure من الفوق. اللي تحب تضيف الجلجلان من الفوق، واللي تحب تخليهم برك هكذاك. خلوهم يطلعوا حوالي 10 دقائق ربع ساعة وديروهم يطيبوا 10 دقائق يكونوا واجدين ان شاء الله. وصفه سهلة مهله وخفيفة وبنينه، والله غير ديروها في وقفه. ناس الغرب هدايا لازم نهار العيد يكون حاضر، حنا نديرو حلوة الطابع هما يديروا هدايا، هذا معروف عندهم. شوفوا حبيباتي ندير لهم كامل، ندير لهم شوية جلجلان من الفوق، نوريه لكم كيفاش يجي ما شاء الله. شوفوا كيفاش يجي. دوك نستناو صحاب ال BEM ان شاء الله ربي ينجحهم، بعد صحاب الباك ان شاء الله لي عندها وليدها ولا بنتها ان شاء الله ربي يفرحها ان شاء الله. شوفوا حبيباتي، واللي ما جابوش هذا العام ان شاء الله يجيبوا العام الجاي، ما تتقلقوش برك، تكون غير الصحة حبيباتي. شوفوا كيفاش جات دوكا كي طاب جا ما شاء الله. شوفوا حبيباتي شحال خفيف، شحال حميمر الله الله، ويجي خفيف ويجي بنين، واحد الريحة ما نحكي لكمش. هذيك حبه حلاوة زريعه البسباس تعطي له واحد الذوق روعه روعه. وشهيتكم في الجنة حبيباتي، اللي تشهاتو تنوض ديرو parce que ساهل وماهل. ان شاء الله كنت يعجب اتي تسيم تسيورونكم مثيني مو يعجب وفيديو ياكي يتسو يا راس ال like، يتسو يا راس commentaire ابي حنا من التاث. ايوا غادا la fin تاع la vidéo، ما بقى عليا غير نقول لكم bye bye مع.